أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم المولى يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. والتتبيلة ثوم زيتون وعصير الليمون زار فلفل أسود وملح. غسلناه ونظفناه ونزلناه على الجدر، نزلنا ملح هيل فلفل اسود وثوم وقرفة مفجرات. الحين نضيف السمن وننزل الماي. بعد ما وزني الماي على العيش ننزله على الشبه. بسم الله، الحين نبدأ نتبل الحبيب. اليوم عاد مضبطي له تتبيلة عالمية، ثوم عماني ولومي، الأمور طيبة. بسم الله وعلى بركة الله. بعد مرور ساعة نبطل الحبيب. لا شوفوا كيف ما شاء الله استواء العيش، يا سلام يا سلام. وهذا شكل النهاية ما شاء الله تبارك الله، شوف كيف ما شاء الله. Very very nice.